هانتوما البنات les yaourts ديالنا قد شوفوا ما شاء الله. شفتوا؟ السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نصوبوا الياغورت طبيعي، يعني ديال الدار. غادي نحتاجو هنايا اطرو د الحليب، ومن الاحسن يكون هذا الحليب هذا باش كيطلع مزيان. وعندنا واحد ياغورت ديال ال vanille، جوج ساشيات ديال ال vanille، وعندنا واحد القبيصه ديال الملح. انا هاد الياغورت غنديرو بلا سكر، وانتم السكر الا بغيتو ديروه غادي ديروا 3 د المعالق، والسكر على حسب الذوق ديالكم نتوما. نبداو البنات على بركة الله. غادي ندير الحليب هو الاول، غندير قبيصه د الملحة، سكر vanille، غندير جوج ساشيات ديال السكر vanille، نخلطو مزيان باش يذوب هذاك السكر vanille، ونديرو فوق البوطه. هانتوما البنات من بعد ما غلا، غير يغلى نطفيو عليه ونخليوه حتى يبرد. نقدروا نديرو فيه الصبع ديالنا وما نتحرقوش. عاد غنزيدو الياغورت. صافي البنات، من بعد ما دفى لينا الحليب ديالنا نقدروا نديرو فيه صبعنا وما نتحرقوش، نقدروا نتحملوا ديك السخونيه. وهاد الياغورت هذا هو اللي كيجي مزيان. غنديرو direct، ما غاديش ونخلط دغيا مزيان. نحركوه مزيان البنات. صافي، ودابا غنصفيه، ضروري نصفيه باش الا كانت شي فراره د الحليب ولا شي حاجة تحيد. هانتوما البنات عندنا هاد البواطه ياك، وعندنا هاد الكيسان، نقدروا نديروا كيسان عاديين، حتى الكيسان عاديين يراو فيهم. غادي نعمروا الكيسان ديالنا. والفران البنات راه سخون، يعني سخنتو وطفيتو، خاص يكون الفران بلي ندخلو هاد الكيسان يكون دافي. هانتوما البنات دابا عمرت الكيسان كاملين تبارك الله. راه اطرو ديال الحليب راه كيخرج لنا 8 ديال الكيسان ديال الياغورت. غادي نغطيه دابا وغادي نلويه في واحد البطانيه اللي تكون سخونة وغليظه، وغادي نخشيه في الفران. يعني غادي نديرو دابا مع 7 حتى الغدا في الصباح، مع 7 ديال الصباح عاد غادي نخرجو. صافي دابا غادي ندخلو للفران حتى الغدا ان شاء الله مع الصباح مع 7 عاد نخرجو من الفران ونديروه في الثلاجة. كيف ما قلت البنات الفران يكون دافي، ونديروه في شي بطانيه اللي تكون سخونة، نلويه في بطانيه تكون سخونة. هانتوما البنات، من بعد ما بات ليلة كاملة في الفران غادي نعريوه معاكم. شوفوا البنات ما شاء الله، راه مازال ما درناش في الثلاجة. شوف كله كيجي عاقد. المهم انا غنديرو دابا في الثلاجة حتى يبرد، وعاد نوريكم كيفاش كيجي عاقد. دابا البنات درتهم في هاد البواطه وغنخشيهم في الثلاجة، كيجيو على هاد الشكل. المهم حتى يبرد مزيان وعاد نوريكم كيفاش عقاد. عرفتوا البنات كيجي بحال الياغورت ديال الزنقة، يعني احسن. هانتوما البنات الياغورت ديالنا، الياغورت ديالنا كيجي تبارك الله عاقد. شوف ما شاء الله. شفتوا؟